إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات، ومواصلة للسلسلة ديال الدروس ديال اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدروس اللي كاينة في ليكسيك. عندنا الدرس ديال لي سونونيم، لي زونتونيم، لي بارونيم، لي زومونيم، وعندنا لي بسيدونيم. وقبل ما نبداو غنشوفوهم مع النماذج من الامتحانات السابقة ان شاء الله. وقبل ما نبداو كنتمنى اي واحد جديد في القناة يشترك ويفعل الجرس ويدير لايك، ولا اللي عنده شي تساؤل يدير لنا في التعليق. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاخوان ديالكم باش تعم الفائدة ان شاء الله. اذا على بركة الله عندنا لي سونونيم او لا سونونيم، وهو بالعربية هو المرادف. sont des mots qui ont le même son، عندهم نفس المعنى، او لا un son voisin. كيكون عندهم جوج كلمات كيكون عندهم نفس المعنى، او لا كيكون عندهم واحد المعنى متقارب جدا. عندنا هنايا امثله، جاردان هي بارك، عندنا عاوتاني مثلا كالم هي ترونكيل. اشنو هاد السونونيم؟ هو مثلا الى لقينا الكلمه مثلا ديال كالم راه يقدر نعوضوها هي ليكيفالون ديال ترونكيل، هي المرادف ديالها. وبالنسبه للثاني عندنا لي زونتونيم، هو اولا لي كونترير هو الضد، الكلمه والضد ديالها العكس ديالها. sont des mots de son opposé، عندهم عندهم المعنى مضاد او لا معاكس اللي هو الضد بالعربيه. عندنا دي زيكزامبل هنايا، فور هنايا فيبل، عندنا فير دي فير. هنايا باش ما ننساش واحد الملاحظه بالنسبه لهاد لي زونتونيم، كيتستعملوا فيهم بزاف دوك لي بريفيكس، كيكونوا بحال دابا مثلا كيكون عندنا فير كنزيدوا ليه واحد البريفيكس اللي هو دي، وكيعطينا المعنى المضاد للكلمه. نفس الشيء هنايا كابابل، اني كابابل، انكابابل. وعندنا بحال مثلا ملي كنقولوا بوسيبل امبوسيبل، كنزيدوا ليه ديك اي ام وكيولي هو العكس او لا الضد او لا لونتونيم ديال بوسيبل. هذه غير فقط كفكره، وكتحط ايضا في الامتحان. كتلقى مثلا شي كلمه وكتزيد لها واحد البريفيكس وكتعطينا الضد ديالها. ندوزو للثالث اللي هما لي بارونيم. هاد لي بارونيم سون دي مو دون لا برونونسياسيون اي تري بروش. هاد لي بارونيم كيكون عندهم النطق او لا المخرج ديالهم، القراءة ديالهم كتكون متقاربة جدا، تري بروش، ولكن مي كيون ان سون ديفيرونت، ولكن المعنى ديالهم راه مختلف. بحال هنايا نشوفوا شي امثله، هنايا دي زيكزامبل. هنا عندنا فراز، هنايا فاز. الا رديتو البال هنايا الحرف الوحيد اللي كتلقى واحد الحرف هو اللي كيخلق داك الفرق بيناتهم، ولكن النطق كيكون مقارب والمعنى مختلف. هذا هما لي بارونيم. كتلقى هنايا فراز فاز، الا رديتي البال راه تقريبا مقاربين بزاف في النطق. عاوتاني هنايا عندنا ناسيون نوسيون، كتلقى واحد الحرف بحال هنايا عندنا هنايا ولات او، هنايا ناسيون هنايا نوسيون. كتلقى واحد الحرف هو اللي مختلف، ولا كتلقى شي واحد زايد هنا ولا هنا، ولكن تيكونوا مقاربين بزاف في النطق. وندوزو للرابع اللي هما لي زومونيم. هاد لي زومونيم سون دي مو كي سو برونونس دو لا ميم مانيير ولا دو لا ميم فاسون، كيتنطقوا بنفس الطريقه، اي نيون با لو ميم سونس، ما عندهمش نفس المعنى. واخا كيتنطقوا بطريقه بحال ولكن المعنى ديالهم راه كيكون مختلف. وعاوتاني عندنا ما كيتكتبوش، نو زيكريف با دو لا ميم مانيير، ما كيتكتبوش بنفس الطريقه. وكاين بارفوا كيتكتبوا بنفس الطريقه، هادو غادي نشوفوهم دابا. وبالنسبه المثال اللي هو مشهور بالنسبه لي زومونيم، هو عندنا داك فير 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 فير، هنايا الدوده، هنايا الاتجاه،
وهاد فيغ ايضا راه كتلقى فيغ يقدر تلقاها في بعض النصوص يعني كيقصدوا بها الريشه، ولكن هنا مثلا هنا هو الاتجاه. فيغ هو الكاس ديال الدجاج، وفيغ هو اللون الاخضر. وبالنسبه لهاد لي زومونيم يعني قلنا كاينين كيتنطقوا بنفس الطريقه، كاين شي وحدين ما كيتكتبوش بنفس الطريقه، وكاين شي وحدين كيتكتبوا بنفس الطريقه، هما اللي غادي نشوفوا دابا. ولكن الاهم هما لي زومونيم تعرفوهم بانهم كيتنطقوا بلا ميم فاسون ولا لا ميم مانيير. هنايا بالنسبه لهاد لي زومونيم كيتقسموا على جوج، عندنا لي زوموفون وعندنا لي زوموغراف. اشنا هو الفرق ما بيناتهم؟ راه بجوجهم لي زومونيم. هنايا عندنا لورتوغراف ديفيرون، يعني كيتكتبوا بطريقه مختلفه، ولكن النطق دائما راه بحال. هنايا اكزومبل، هنا عندنا فير اي فير، بجوجهم كيتنطقوا بنفس الطريقه، ولكن لورتوغراف هنايا راه ديفيرون، يعني ما كيتكتبوش بحال، ما كيتكتبوش بحال. عندنا il va faire si devoir، يعني هنايا راه عندنا faire، هنايا راه verbe. هنايا il dirige son entreprise d'une main de fer، هنايا راه faire يعني كيتنطقوا بنفس الطريقه، ولكن هنايا faire هو واحد الميطال اللي هو الحديد، وهنايا faire راه هو لو فيرب. وبالنسبه لي زوموغراف يعني ميم اورثوغراف، يعني كيتكتبوا بنفس الطريقه، يعني عندنا بيش هنايا. وبالنسبه لهاد لي زوموغراف يعني باش كنفرقوا بيناتهم وباش كنعرفوا المعنى ديالهم هو انطلاقا من الكونتكست ديال لا فراز، ولا الكونتكست هو يعني انطلاقا من المعنى ولا من السياق ديالو في الجمله. هنا جو مونج اون بيش بور لو ديسير، هنايا بور لو ديسير يعني هنايا اون بيش، هنايا هو فاكهه اللي هو الخوخ. elle vit de la pêche، هنايا بيش يعني attraper du poisson، يعني كيصيد الحوت. يعني هذا هو بالنسبه لي زوموغراف، هما كيتكتبوا بنفس الطريقه، وباش كنعرفوا الفرق بيناتهم هو من يعني السياق ديالها في الجمله، يعني المعنى اللي كتضمنها في الجمله. واللي كيهم هنايا فقط هادو شرت ليهم، ولكن اللي تعرفوا فقط هما لي زومونيم، زعما اللي كيتحطوا هما هادو اللي كيتحطوا، يعني تعرف بانهم كيتنطقوا بنفس الطريقه. وفي الغالب يعني في الامتحانات كيعطيوك ما كيتكتبوش بنفس الطريقه، يعني قليل فاش كتلقاهم يعني كيتكتبوا في نفس الطريقه. وبالنسبه لاخر عنصر عندنا لي بسيدونيم. هاد لي بسيدونيم هو بحال نقولوا اللقب ولا واحد الاسم استعاره، يعني كياخذوا يعني كيستعملوا ان بيرسون يعني باش يخبي يعني دو كاشي سون ايدونتيتي، باش يخبي الهويه ديالو، يعني هو اللقب ولا اسم مستعار الهدف ديالو هو باش يكاشي ليدونتيتي ديالو. وهذا غالبا كيعطيوه في الامتحان، يعني كيعطيو بحال نقولوا غير عنصر مشوش، يعني ما كيتعطاش، يعني ما كتكونش عنده الاجابه ديالو في مثلا في لا كولون ا على كولون بي، فقط كيزيدوه كعنصر مشوش، يعني عنصر فقط هي كيخلق لك التشويش فقط. ما اما اللي كيتحط في الامتحان كيتحطوا لي زومونيم. احنا دابا غنخدموا الامتحانات باش لي بارونيم او لي زونتونيم او لي سونونيم، هادو هما اللي كيتحطوا. ودابا غادي ندوزو للامتحانات باش نديرو التطبيق ان شاء الله للدرس باش تفهموا اكثر. اذا بالنسبه للنموذج الاول من الامتحانات، عندنا من الامتحان ديال 2014 دوره يوليوز سؤال 18. يعني دائما كما كنا كنديروا يعني في اللغه العربيه، دائما حاولوا توقفوا نتوما يعني الفيديو وتجاوبوا، من بعد تلقوا الفيديو باش هكا تستافدوا اكثر وكتمتحنوا راسكم شويه. اذا قال لك هنايا، قال لك كومون ابيل طون لي مو كي سو برونونس دو لا ميم فاسون. لي مو يعني الكلمات اللي كتنطق بنفس الطريقه، شنو سميتهم؟ قال لك هنايا كروشي لا كاز دو فوتر شوا، يعني هنايا واش هما لي سونونيم ولا لي زومونيم ولا لي زونتونيم ولا لي بارونيم. يعني غنرجعوا حنا للدرس هنايا فين قلنا بان يعني لي مو سون دي مو كي سو برونونس دو لا ميم مانيير ولا دو لا ميم فاسون، يعني هما لي زومونيم. اذا الكروه غادي نديروها في بي لي زومونيم.
يعني احنا جاوبنا على السؤال ديال 2014. ندوزو الامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج التالي عندنا من الامتحان ديال 2017 الدوره ديال يونيو. في السؤال رقم 15 قال لنا انغوليو لي زيليمون دو لا كولون ا لي زيليمون دو لا كولون بي. حنا ملي غادي نجيو نقراو هاد لي زيليمون ديال لا كولون بي عندنا لي بارونيم لي زومونيم انافور وعندنا لي سونونيم و لي زونتونيم. مباشره ملي غادي نقرا هاد لي زيليمون ديال لا كولون بي غادي نلقى هنايا لانافور. هاد لانافور راه ما داخلاش معاهم يعني في الدرس، يعني هاد لانافور راه سي ان فيغور دو ستيل. هاد فيغور دو ستيل ما عندناش في هاد الدرس ديال ليكسيك، يعني غنحيدها، راه ما غاديش تكون في الاجابه ديال لا كولون بي مع لا كولون ا. يعني هاهما بقاو عندي من اصل 5 بقاو عندي 4. ودائما كنسبقوا يعني السؤال اللي كنكونوا مأكدين منه. نتوما بطبيعه الحال ديما غتكونوا وقفتوا الفيديو وتجاوبوا بعد ذلك وتطلقوا الفيديو. يعني غادي تجيو نتوما مباشره غنلقاو هنايا ان جيست اون جيست. شنو قلنا حنايا قبيله؟ قلنا بان لي زيليمون يعني لي مو كي برونونس دو لا ميم فاسون، يعني هما سون دي لي زومونيم. يعني مباشره غنديو سي غنديوها للجوج، يعني سي غتمشي لنا للجوج. وشنو قلنا قبيله بالنسبه عندنا هنايا اون افيكسيون، عندنا هنايا اون انفيكسيون. هنايا الا لاحظتوا شنو قلنا قبيله؟ قلنا كيكون الفرق يعني النطق تيكون مقارب، ولكن كيكون عندنا الفرق في واحد جوج حروف كيكونوا مختلفين. يعني نفس الشيء اللي شفنا هنايا، عندنا هنايا فاز، عندنا هنايا ناسيون نوسيون. نفس الشيء هنايا عندنا اون افيكسيون، عندنا اون انفيكسيون. يعني هذا راه سون دي لي بارونيم. يعني هنايا اون افيكسيون هي بحال نقولوا تاثير ولا تجاذب، وبالنسبه اون انفيكسيون هي واحد العدوى ولا يعني التنقل ديال شي مرض ولا شي اصابه ولا. وها حنا دابا جاوبنا على هاد جوج لي بساط. دابا غنجيو لهنايا عندنا بو، عندنا لي يعني بو شي حاجه يعني وسيم ولا جميل ولا، وبالنسبه لي يعني بشيع ولا قبيح ولا. يعني هنايا عندنا الكونترير اللي هو لي زونتونيم. يعني عندنا بي غادي تمشي للخمسه، هو لي زونتونيم. وبالنسبه لأ بقى عندنا يعني دو فيرب، عندنا غازوية عندنا شونتي. غازوية هي غردة، بحال نقولوا يعني بزاف كنقولوا غازوية دي وازو، يعني تغريده ديال الطيور. وبالنسبه لشونتي هي غنى، يعني هنايا مورا المرادف، يعني سونونيم. يعني غنمشي عندنا غتمشي عندنا لربعة. اذا بالنسبه لأ غتمشي لربعة، بالنسبه لبي غتمشي لينا لخمسة لي زونتونيم، بالنسبه لسي غتمشي لنا لي زومونيم الجوج، وبالنسبه لدي غادي تمشي لواحد. ندوزو دابا للامتحان الموالي. اذا بالنسبه للنموذج الثاني عندنا من الامتحان ديال دوره يناير 2018 يعني السؤال رقم 11 قال لك غوليي لي زيليمون ديال لا كولون ا مع لا كولون بي بار اون فليش. يعني هنايا بالنسبه ل A عندنا اون دوطخ تيرم وعندنا اوتخو موندي، يعني هذا راه مرادف ديال هذا، يعني عندهم نفس المعنى. يعني ان A غادي تمشي لينا لربعة. ودائما نتوما قبل ما نجاوبوا دائما كتوقفوا الفيديو كتجاوبوا باش هكذا عادوا تلقوا الفيديو باش هكذا تستافدوا اكثر. اذا بالنسبه لبي عندنا دو فيرب، عندنا اسوفير وعندنا افامي. هنايا بالنسبه لاسوفير هي اشبع، وبالنسبه لافامي يعني جاع. يعني هذا راه كونترير ديال هذا، يعني هو دي زونتونيم، يعني غيمشي لينا لواحد. وبالنسبه للسي عندنا سان، يعني هاد سان جايه من لا سينياتور، يعني من توقيع. وبالنسبه لهاد سان عندنا هي المعنى ديالها هي قديس ولا ملك، يعني راه كيتنطقوا بلا ميم فاسون سان، ولكن راه المعنى ديالهم راه ديفيرون، يعني سون دي زومونيم، يعني غتمشي لينا للجوج.
او بالنسبه للتي عندنا اونطوندر وعندنا اتوندر. هنايا اونطوندر هي انصت، يعني انصت يعني الدقه، حيت عندنا ايكوتي هي سمع، وبالنسبه لاونطوندر هي انصت يعني الدقه. ماشي بحال اونطوندر، ماشي بحال ايكوتي، يعني ماشي السمع هي الانصات، يعني الانصات اقوى وكتكون فيه الدقه اكثر من السمع. وبالنسبه لاتوندر هي انتظر، يعني هنايا عندنا الفرق واحد الحرف ومتقاربين في النطق، ولكن المعنى ماشي بحال يعني سون دي باغونيم. كيف ما قلنا هنايا بحال كنقولوا فاز، يعني قلنا اونطوندر اتوندر نفس الشيء. يعني بالنسبه لهنايا دي هي دي غتمشي لينا الخمسه لي باغونيم. وكيف ما شرت في الاول، يعني هاد البسيدونيم غادي تبقى ما غاديش تربط مع حتى شي اجابه من لا كولون ا. و دابا ندوزو للامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج الرابع عندنا من الامتحان ديال دوره دو جانفير 2018. السؤال كان في رقم 12. عندنا قال لك غوليي لي زيليمون ديال لا كولون ا مع لا كولون بي. يعني هنا عندنا بارتير وعندنا سون الي. هنايا يعني غادر، وهنايا ذهب، يعني نفس الشيء، نفس المعنى. يعني سون دي سونونيم، يعني غادي تمشي لينا الأربعة. او بالنسبة لبي عندنا امباركي دي كي. اشنو قلت لكم قبيله بالنسبة لهنايا؟ بالنسبة يعني لي زونطونيم، يعني راه غنردو البال، غادي تبدا تلقى دوك لي بريفيكس باش كيعطيونا يعني الكونترير ولا لونطونيم ديال لي فيرب ولا ديال لي مو. يعني هنا عندنا امباركي، هنايا ديباركي، يعني بحال نقولوا هنايا صعد، هنايا نزل. يعني نزل يعني كتكون او من الطائره، سواء نزل من الطائره ولا من الباخره ولا من القطار. يعني سون دي زونطونيم. يعني بي غادي تمشي لينا لواحد. او بالنسبه للسي عندنا فير، يعني نفس الشيء اللي شرنا ليه بالنسبه يعني المثال اللي هو مشهور بالنسبه لي زومونيم. فير يعني هنايا كنقصدو به يعني فير كأس ديال الزاج، وفير يعني لا كولور يعني الخضر. هما سون دي لي زومونيم، يعني سي غادي تمشي لينا لجوج. او بالنسبه للتي هنايا عندنا هنايا او، ما كتبانش مزيان، هنايا او وهنايا عندنا اي. هذا هو الفرق اللي كاين ما بين هاد جوج كلمات. يعني هنايا عندنا كولوزيون، هنايا كوليزيون، يعني هنايا او وهنايا اي. هذا هو الفرق اللي كاين ما بين هاد جوج كلمات. هما في النطق راه مقاربين، يعني راه تري بروش، ولكن راه المعنى راه الي ديفيرون. ملي كنقولوا هنايا كوليزيون، هنايا كوليزيون. هنايا كنقولوا يعني تواطأ، وهنايا راه عندنا المعنى ديال التصادم او لا التلاقي، يعني سون دي بارونيم. ودائما نفس الملاحظه اللي قلت لكم قبيله، لي بسيدونيم راه فقط كيزيدو هكا عنصر مشوش لا اكثر ولا اقل. يعني في اغلب الامتحانات ما عمر ما كتكون، يعني ما كتكونش الاجابه ديال، يعني كتبقى هاد البسيدونيم هي اللي كتبقى. وندوزو دابا للامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج الاخير عندنا من الامتحان ديال دورة نوفمبر 2019. السؤال كان في رقم 27. يعني دائما قال لك غوليي بار اون فليش لي زيليمون ديال لا كولون ا مع لي زيليمون ديال لا كولون بي، يعني لي ايكيفالون. عندنا هنايا بالنسبه ل عندنا افيكتي انفيكتي، يعني هنايا راه متقاربين في النطق. دابا راه كنظن راه الرؤيه اتضحت، يعني من بعد ما خدمنا مجموعه من الامتحانات
يعني راه غادي يبان لكم ساهل هاد المثال الاخير. يعني عندنا هنايا افيكتي انفيكتي، يعني مقاربين في النطق او مختلفين في المعنى. يعني افيكتي هي تاثر، وبالنسبه لانفيكتي هي مصاب ولا. يعني دابا راه كنسمعوا هاد انفيكتي هاد الايام بزاف، يعني كتقول شحال من واحد انفيكتا، يعني شحال من واحد يعني تصاب او لا مصاب. اذا بالنسبه لا هي باغوني، يعني غتمشي لينا الاربعه. بالنسبه لبي عندنا جون. هنايا هاد الفرق اللي كاينه ما بين هاد جون هاد او فيها واحد شابو. بالنسبه لهنايا جون هي شاب، وبالنسبه للجون هنايا جايه من الفعل ديال الصيام. يعني راه كيتنطقوا بلا ميم فاسون، ولكن راه المعنى مختلف. يعني سون دي زومونيم. او بالنسبه لسي عندنا فيكتيف وعندنا ايماجينير. هنايا فيكتيف مع ايماجينير راه خيالي، يعني راه هذا راه مرادف ديال هذا. يعني سون دي سونونيم. يعني سي غادي تمشي لينا لواحد. او بالنسبه لدي عندنا جوج ديال الكلمات. عندنا جينيغو وعندنا افار. بالنسبه لهنايا جينيغو يعني كنقول شي واحد كريم ولا سخي، يعني بحال هكا كيصدق ولا. وبالنسبه لافار شي واحد بخيل. يعني هادي مع هذا راه سون دي زونتونيم، يعني كونترير. يعني جينيغو مع افار راه كونترير ديالو. يعني راه غادي يمشي لينا غيمشي لينا لي زونتونيم. ودائما كتبقى عندنا البسيدونيم هي اللي كتبقى. اذا بهكا كنكونوا يعني سالينا الاسئله اللي متعلقه بالدرس ديال الليكسيك ديال هذا الامتحان. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا يعني من الفيديو ديال اليوم. وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلكم الجديد. واللي عنده شي تساؤل يوضعوا لنا يعني في التعليق. وما تنساوش ديروا لايك. والسلام عليكم ورحمه الله.